الخوات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم غنوري لكم هاد الحلوة اللي كتجي زوينة رائعة بزاف، ولا كتمشي غير بالجنجلان والكاوكاو او الفول السوداني، كتجي رائعة رائعة. المهم شوفوا كما شفتوا كتجي هشيشه وكتذوب في الفم، كتجي زوينة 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 بزاف، وما نعاود لكمش عليها كي كتجي رائعة رائعة. المهم خليكم معنا باش تشوفوا المقادير ديالها كي كتجي هاد الحلوة اللي كتجي زوينة زوينة بزاف رائعة. المهم غنمشيو غتشوفوا المقادير ديالها وسهلة في التحضير. المهم عندنا الكاس ديال الجنجلان اللي غنديرو نحمروه، وبعد غنديرو ليه واحد شوية ديال الزيت، معلقه ولا نص معلقه ديال الزيت، المهم ما تكثروش الزيت، وغنحمروه. غتحمر مزيان مزيان، وبعد ما غنحمروه غيتحمر مزيان غنحطوه غنطحنوه، غنخليوه يبرد شوية عاد غنطحنوه باش يجي زوين بزاف. الا درتوه سخون راه ما غاديش يتطحن لكم، خلوه حتى يبرد. المهم غنديرو كاس ديال الزيت او جوج كيسان ديال الزيت، غنقليو فيهم الكاوكاو. الكاوكاو غنقليوها، غنديرو جوج كيسان ديال الزيت، غنقليوهم مزيان مزيان تيتحمروا. المهم غنديرو الزيت باردة، ما نديروش زيت سخونة باش تقلى لينا الكاوكاو مزيان مزيان. المهم الا طيبنا الزيت ودرنا عليها الكاوكاو ما كتجيش الكاوكاو مقلية مزيان. دابا نقليو الكاوكاو راه كتقلى. المهم غتحمر مزيان، ما تحمروهاش بزاف، خليوها تاخد اللون الذهبي وصافي، وغنطفيو عليها. المهم غنبقاو معنا حتى تتقلى ليا الكاوكاو، غتحمر مزيان، ومن بعد غنحطوها ونديروها على شي حاجة باش ونخليكم معنا حتى تحمر لينا الكاوكاو. ومن بعد ما تحمر غنحطوها، غنديروا شي كاغط في الطبسيل ولا شي حاجة، المهم باش نحطو عليها باش هذاك الزيت يشربها هذاك الكاغط. المهم هي كي جات. المهم دابا طحنا الكاوكاو وطحنا الجنجله وطحنا كلشي. دابا غنديروا السكر glacé. المهم خاصكم ديروا السكر glacé، الا ما عندكم السكر glacé طحنوا السكر، اي سكر طحنوه هادشي اللي كاين. المهم نديرو كاس ديال الجنجلان اللي مطحون، اللي محمر ومطحون. عندنا الكاس ديال السكر glace، وعندنا السكر، عندنا عفوا عندنا الكاس ديال الجنجلان اللي مطحون. المهم هذه الكاوكاو غنديرو جوج كيسان ديال الكاوكاو اللي محمرين ومطحونين. جوج كيسان ديال الكاوكاو اللي مطحونين ومحمرين، والكاس ديال الجنجلان. المهم هذاك الكاوكاو اللي قلينا الزيت اللي قلينا فيها، عفوا الزيت اللي قلينا فيها الكاوكاو غنديروها باش غنخلطو بالكاس اللي قلينا فيه الكاوكاو، حيت كتطلق فيه هذيك النسمه. منين غنكملو غنزيدو كاس اخر، ماشي بهذيك اللي قلينا فيها الكاوكاو، كاس اخر الزيت عادي. المهم تسمحوا لي راه تعاود ليا الفيديو. المهم هذا جوج كيسان ديال الزيت، وقرصه د الملحة انا نسيتها ما درتهاش معاكم، زدتها قرصة د الملحة زيدوها. المهم غنبقاو نخلطو نخلطو، ما فيه حتى حاجة، فيه غير الطحين وهادشي، ما فيه لا الزا لا والو. المهم غنبقى ندير معكم الطحين على حساب الماء، على حساب العجينة. غنديرو الطحين حتى تجمع لينا العجينة، والعجينه ما خاصهاش تجمع بزاف، خاصها تجي شوية ما بين وبين. المهم خليكم معايا تشوفوا العجينة كي غتجي. المهم نبقى نخلط ونزيد الدقيق. خلطوها غير بالاصابع، ما تخلطوهاش ما تعجنوهاش، كتعجن غير بالاصابع ديال اليدين. نبقاو نزيدو الطحين ونخلطو. خليكم معايا باش تشوفوا، خليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا الحلوة ديالنا كي غتجي. كتجي رائعة بزاف، صدقونا البنات، غديروها ما تندموش عليها، والله كتجي زوينة زوينة رائعة. المهم نخلطو غير بالاصابع، ما نعجنوهاش باليدين مزيان، غتخلطوها وصافي. المهم ما غاديش تجي قاصحة، ما غاديش تجي جارية، كتجي ما بين وبين. المهم ها هي كتجي بحال الطعام، خاص غتجمع غير شوية. المهم دابا غنحطوها، نديروها papier ديال الفران، المهم غنحطوها فوق منه، ولا تحطوها على شي حاجة باش تبقاو تقطعوها وتجبدوها تحطوها في الصينية. المهم هكا كندير ليها باش نجمعها، ما كتعجنش باش تجمعيها مزيان مزيان. المهم ما كتجيش كي عجينه، كتجي مفرته بحال الحرشه، بحال اللي كديري الحرشه. المهم ها هي، انا بغيت غير نوري لكم باش كي كنقطعها. المهم اللي عندكم الكاس ولا عندكم القطاعه، اي حاجة عندكم تقطعوا بها. المهم هي كي كتجي خاصكم ديروها غير بالمهل، وكتجي زوينة بزاف، صدقونا البنات كتجي رائعة رائعة، جربوها وردوا عليا. المهم غنستمر في التقطيع ديالها، غنعاود معكم واحدة اخرى. وهي ما كتفرتت ما والو، كتبقى هكاك، غتجمعوها مزيان كتبقى هكا. وخليكم.